عسلامة. هذا أول إكزرسيس في جينيتيك ديبلويد اللي هو سيت ان إكزرسيس دو باك. باهي نبداو. قالك on dispose de deux variétés de tomates, l'une naine à feuilles découpées et l'autre normale à feuilles entières. Le croisement entre ces deux variétés donne une première génération formée de plantes toutes de taille normale et à feuilles découpées. باهي question l'oulani قالك préciser la relation de dominance entre les deux allèles de chacun des deux gènes. نبدأ. هذه الريبونس كما العادة نبداو بك الجملتين هذوكم الجملة الشهيرة plutôt. Les caractères étudiés sont la taille et la forme des feuilles chez le tomate. Il s'agit d'un cas de dihybridisme. لهنا باش نخدمو بالكاركتير. Premier caractère اللي هو la taille des feuilles. عندنا نين كرواز normal عطاونا 100% normal. شنو نقولو F1 est 100% homogène. Les parents sont de variété pure. Les hybrides de la F1 présentent un phénotype parental, c'est un cas de dominance absolue. ونختاروا التسميات بطبيعة لهنا grand domin petit. نتعداو توا للدوزيام كاركتير اللي هو la forme des feuilles. عندنا découpé كرواز entière عطاونا 100% découpé. كيف نعاودوا الكلام هذاك. F1 est 100% homogène, les parents sont de variété pure, les hybrides de la F1 présentent un phénotype parental, c'est un cas de dominance absolue. ونختار التسميات كيف grand D découpé petit e entière avec grand D demi petit e. باهي شفتوا يا جماعة الميثود هذه ديما تطلع لك الدومينانس ومعناها 100% صحيحة. باهي نتعداو لدوزيام كيستيون. قالك par autofécondation les plantes de la première génération engendrent une deuxième génération qui comporte 914 normal ou découpé, 298 normal entière, 295 naine découpé ou 104 naine entière. قالك déterminer si les deux gènes sont liés ou indépendants avec une justification. باهي لهنا باش الدوزيام هذه الريبونس تاع الدوزيام كيستيون. عندنا احنا لي بارون الاولانيين عطاونا الاف 1 ولا احنا طلعنا من خلال الكيستيون تاع الدومينانس انه لي بارون سون دو فارييتي بور. الوغ نحطوا هيبوتيز لي دو جون سون انديبوندون ونخدموا على الهيبوتيز هذيك. لو بريمير كروازمون ديما نكتبوا ذوكم فينوتيب جينوتيب جاميت. باهي عندنا احنا قلنا لي بارون سون دو فارييتي بور. alors كل واحد فيهم يعطي un seul type de gamète. وكي باش تصير فيكونداسيون باش يعطيونا الاف 1 الاف 1 باش تطلع لهنا هيتيروزيغوت كما تشوفوا في الكيستيون. عندنا الاولاني عطى ان سور ان و دي سور دي، الثاني ان سور ان او سور او. كي صار كروازمون هنا بك الكاد دو دومينونس اللي طلعناها الاف 1 طلعت هيتيروزيغوت. باهي لهنا نمشيو نخدموا الدوزيام كروازمون اللي هو عطاهولنا في الاكزرسيس. باهي الدوزيام كروازمون هو F1 فوا F1. احنا طلعنا انه F1 هيتيروزيغوت هاكا ديجا كيما قاعدين تشوفوا. كيف نخدموا بنفس التمشي فينوتيب جينوتيب جاميت. لهنا بويسك هما هيتيروزيغوت الوغ كل واحد باش يعطي 4 تيب دو جاميت. نجيو نعملوهم في تابلو ونشوفوا شنو يعطيو. التابلو اللي هو التابلو الشهير تابلو رونكونتر دي جاميت. باهي لهنا احنا مش قلنا كل واحد باش يعطي 4 تيب دو جاميت، دونك كل واحد ان كار. كي باش نضربوهم في بعضهم باش نخدموا ديما على ان سيزيام. كل حاجه باش نلقاوها ان سيزيام ونجيو نحسبوا وهذوكم لي ريزولتا اللي لقيتهم. باهي نعملوا كومباريزون ما بين لي ريزولتا تيوريك و ريزولتا براتيك. كان لي ريزولتا كيف الوغ لهنا باش نفيريفيو احنا ليبوتيز اللي حطيناها سينو معناها ما هيش فيريفي ليبوتيز هذيك. باهي كل تيب احنا نشدو نقسموه على التوتال كيما لهنا 914 على 1611 باش نشوفوا اسكو بار اكزومبل هذيك غران دي هي 9 سيزيام ولا باش نشوفوا اسكو كيف لي ريزولتا ولا. هنا كيما قاعدين تشوفوا لي ريزولتا طلعوا كيف شنو نقولوا لي ريزولتا سو كونفورم و 9 سيزيام 3 سيزيام 1 سيزيام sont les proportions de deux gènes indépendants.
وكيما قلت لكم لهنا يا جماعه، شفتوا الميثود هذيا باش تخلينا نجاوبوا على لي كيستيون جايين، فهمتوا؟ نتوما ديجا كي باش تبداو تخدموا تلقاو روحكم ديجا فما كيستيونات جاوبتوا عليهم قبل. كيما لهنا في التروازيام كيستيون طلب مني جينوتيب دي بارون ومتاع الاف 1 اللي احنا ديجا خدمناهم قبل.